شلون يوم؟ ها كل شيء مفاد؟ اي انا شو اسوي يا يمه؟ شلون اثر عليه؟ انتم مو تعرفين ابويا؟ صار يمه صار. بدي خليه اكمل دوامي بالجامعه وانا امر عليه، تؤمرين امر صار. مع السلامه. ها طارق، شو تقول امك؟ تقول ايش قد حاولت، ايش قد ردت، بس ما فات، ابوك كلش معاند. اقول طارق، والدك ما مر عليه هيك حاله سابقا؟ ابد ولا اتذكر. شو صار ابويا مو من النوع اللي يضمه بقلبه. بس تدري هذا خوش موضوع للصحافه. ايدي خلينا نشوف نهايته شلون يا وصال. يلا لعد كتبه. رمضان اقول لك شو تقول راحوا؟ اقول لك ورا هاي العركه بس لقيوا واحد ميت بالسياره. ميت؟ يلا روح شوف بسرعه روح. ليش ما تروح انت؟ شنو انت تخاف؟ انا لا ما خاف، بس يعني انا من اشوف واحد ميت نفسي تلعب وبعدين خاف يغمى علي. اغمى علي يعني اذا انا راح اروح. طبعا انا قوي الموتى، انا اروح. اقول لك عيد خل اودعك. عيد بس بدون بكي رجاء. ما ابكي. لا عيد شو اقول لامك؟ انكسرت الشيشه. يلا صديقي. رمضان لك تعال السيارة مقفولة. لك السويج بالسيارة. رمضان عاد شلون؟ هاي سيارتكم؟ اي عمي هذه سيارتنا، صارت عركة بيها واحنا انهزمنا انا وهذا. شلون عركة؟ خل اسولف لك شلون سقطتهم اليوم. اسكت ما انهزمنا. عيد اسكت طلو عينك. ورا ما انتهت العركه انا قفلتها سيارتكم، هاكم هذا السويج. اشكرك عمي يطول عمرك. بس ما قلت لك جثة وين؟ لك يا اجي تصعد. ايه وهاي ليلة أخرى راحت تعدى وأبوك موش هنا. عم حبيبه الله كريم، لا تسوين هيك بروحك، باكر تفرج. والنعم بالله يمه، ويوميا نقول باكر تفرج، بس أبوكم يا حمد ما أدري إيش بيه، يحكي شيش بيش ويجيبها منه ويحطها منه. والله أنا خايف على أبويا، خبله للضابط، مدير الشرطة بنفسه راح له، راد عالج وياه ما فاده. والكم شلون بيه؟ آخ بويا هويدر. اوه هم هويدر ما تنامون، شنو عندكم اجتماع ملسعمين؟ حكى الشفيه مجلس لمن بعينك. تعال جاب لنا واقعد مثل الزلم خايب، خلي نشوف لنا صرفه بحال ابوك. يوم ما تخليه يروح ينام، يعني شو يريد يقترح لنا؟ يلا روح نام امشي. اجي راح اروح انام، بس حضرتك بدي قدام مو تجي بالتليفون بصوت عالي. لا تخاف ما احكي، يلا امشي نام امشي. ها شو قعدت؟ يا برد شوف ايش راح تسوون؟ شوف يما حمد فدوى غديلك، دخلينا يما نروح لابوك كلنا، هلبة يشوفنا وينكسر خاطر علينا ويرد لبيته. يوم انت رفيجته وما حنقلب عليش، هالدور الحين علينا. سمعتوا سوالف الغم؟ ولك شنو هالحكي هذا العوج؟ ما تستحي؟ ولك شنو رفيجته؟ خايب انا امكم، انا مرته حليلته تقول لي رفيجته؟ بس شو اسوي لك؟ خايب هو ذيل الكلب ينعدل؟ عوفيه يوم عوفيه، هو يقصد مرته. ايه هيك قول، موش تحكي يا عوج يا لغم. زين يوم انا باكر الصبح اروح للكليه ومنك امر علي. اي يما روح الله وياك، وعمت عيني على ابوك وادعي من الله يشافيه.
هلا وصال. هلا وسعاد. اقول لك وصال، بصراحه يعني سمعت حكي منتشر شويه على طارق، فقلت ما اصدق الا اسمع منك. مثل ايش سعاد؟ يقولون ابو طارق لازمته الشرطه، عنده ادويه ممنوعه ومخدره. ومن يقول؟ كلها تقول، الحكي منتشر بالكليه. الحكي هوايه والصدق وين وصال؟ طلع اشتباه، والاصل لزموه واعترف على نفسه، وابو طارق طلع بريء. والله يا عيني أنا هي سمعت، بس الحكي بيني وبينك أنا ما صدقت، قلت ما معقول أبو طارق يسويها. أقول شو صار صدق؟ أبو طارق جابي قطعار؟ إيه جابي قديم. وصال ما راح تروحين وياني المحاضرة؟ إيه أروح، بس فد شوية تعبانة. زين لعد، أنا راح أروح قبلك. ماشي. وين؟ السيد الضابط خابرنا قال تعال شوف ابو حمد، وانا حمد وهاي الوالده. ابو حمد اقف ابو حمد، والله لعب بينا فلك، حتى السيد العم دوخه، وفوق كل هاي جابوا له طبيب. يمه سخام بوجهي، ايش بيه الزلمه وجابوا له طبيب؟ بس قالوا خاف مريض. امشي يمه خلينا نشوف حسبته شنو. والله يا وصال حيرتني شغلة ابويا، يعني ما اعرف شلون راح تنتهي. بعدين هذا المقدم كل شوية متصل بي، هم حقهم، يعني احتاروا شو يسوون وياه. بس تدري طارق، هذا ابوك صدق انتيكي. معودة، انت شايفة منه بعد؟ اصلا هذا احسن فيلم، مشتاقة اشوف المشهد الاخير منه. شو تشوفي؟ اذا انا ابنه وكل شيء معروف. هسه احكي لي حبيبي، انتوا ايش راح تسوون؟ والله ما ادري شلون تنحل. المهم انت فهميني علاقتك ويا ماما شلون صارت؟ اوف، تريد الصدق طارق؟ قضية ابوك نستني مشكلتي. الله كريم وصال. انا الحقيقة امه واخوي الكبير راح يمرون عليه، وانا بس اقدم البحث للدكتور هم اروح عليه. يلا انت اللي تاخرين على المحاضرة. ماشي، عد تشاور. اوكي ماشي. يلا دير بالك على نفسك. اشكرك. يم عيون السود معجوزا أنا، خديك القمر أنا تريق منه. صاير تغني يا جاسم. نسيت يا زهرة، مو كنت أغني لك وألعب بقصايبك؟ ما اشتاقيت لنا يا ابو حمد؟ أنتوا بقلبي عايشين. ابو حمد، عيون أبو حمد، رد لبيتك، الهلك، الناسك، رد لي. أنت بقلبي وبروحي، أنت عيوني اللي أشوف بيها دربي، أنا مو بعيد عنك. عين حجيب، الضابط يدك انت والولد. اي يما انا جايه، انا رايحه. الله وياك زهرة. مرحبا عمو. هلا، ايش عندك؟ عمو الشرطي اريد ادخل. شنو؟ خان جغان؟ مو خطيه ابويا جوا. من ابوك؟ ضابط؟ لا عمو موقوف. والله عبالي ضابط. يلا بابا روح منه. امي هماته هنا. شنو؟ امك هم موقوفه؟ لا امي جاي تشوف ابويا. وشو مسوى ابوك؟ طلع بريء. اذا طلع بريء لعد ليش موقوف؟ عمو مو هو ابويا ما يقبل يطلع.
عرفت، هذا ابو حمد. اني حمود ابنه. شرفنا. بس اقول لك ترى ابوك هذا مخبل. شو هذا حكي عمو؟ ترى اشتغل عليك عد الضابط. فوت بابا فوت. تريد تبرينا ويا ابوك؟ فوت. هذا ابو حمد، اذا ما يخبلنا كنا فلا افتهم. ها رمضان، شو وقفت؟ حتخبل. صار لي ساعتين افطر بالشارع، ولا واحد بالشارع. شنو اليوم عطله؟ لك كان سمعت الاخبار كلها البارحه، ماكو لا حظر ولا عطله. يعني يجوز حظر تجوال مفاجئ؟ لا عاد هاي السيارات اللي تمشي بالشارع شنو؟ ويجوز حظر تجوال بس على الاشخاص. ايش قد فهمه؟ بس الاشخاص. امشي خلينا نضرب لك اجابه كم الجراج ونقبطها ونفلت. مو خاف هم يهجمون علينا السواق ويشمعونا كتل. لا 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 انا اكتشفت طريقه كل جديده بعد ما صيح. لا طريقه رومانسيه. علاوي هم الناس يجون يصيدون العلاوي بكل ادب ونقبط ونفلت. كل الطرق استخدمناها ويا ابو حمد وما فات. خبلنا حتى السيد العام داخل قضيته. كان مثل الورده يمه، بس ما ندري منين اجتنا هاي الحسبه. هسه بس يريد يطلع ويخلصنا من هالقضيه هاي. يمه فدوى اروح لك اتهم لا تزعل. ليش ازعل حجيه؟ فدوى يمه ترى هو مهضوم وجابوه وحبسوه. حجيه غير هاي الاجراءات، هسه حتى المتهم الاصلي اللزم والقاضي امر باطلاق سراحه، غير يطلع ويخلصنا. هسه من وراء انا قمت ابات بالمركز. اي حقك سياده الضابط. بابا ليش جيت وحدك؟ ليش ما جيت ويا امك؟ بابا امي ضوجتني كل شيء يصيح هويدر بابا هويدر هويدر بابا هويدر. امك حقها. بابا ايش وقت ترجع البيت؟ خطيه هذول معاميلك ماكو تضرب ابره رايحين جايين رايحين. هو ما تأذي امك بالبيت؟ لا بابا بس هي تضوجني. تعال جيب خدك يم الشياش. ليش بابا؟ اشتاقيت لك حتى ابوسك. لك هاي ريحتك زفرة. اي بابا اكل سمك شوية امي. انت تحب السمك؟ اي بابا كلش احبه. كلكم طلعتوا على هويدر تحبون السمك. اوهو همك هويدر، خبصني بهويدر، انت صح هويدر، امي صح هويدر، ما تقول ها شنو هويدر؟ هاي يمه ايش بيه هويدر؟ لا يا كل شو ابي. امشي تعال. ها عيوني تستهدي برحمانك وتعال وياي للبيت. روحي يا زهرة، اظل عندك العافية. تطردني يا ابو حمد؟ ما عاش اللي يطردك، انت الاصيلة. اوصيك زهرة، من تنامين تغطي ما تستبردين. انت متعودة اني اغطيك واني بعيد عنك. تذكرين من صعدتك للسطح ولبستك جلد نعجة؟ وش جاب هاي ببالك؟ اتذكرتها. ديري بالك على صحتك. صحتي يصير زينة من ترد للبيت. الله وياكم. شلون اروح وانت هنا؟ متعودة تنامين على ايدي وتقرصني من خدي. هلا وصال. هلا سعاد. هاي شبيك؟ اشو ضايجه مو على بعضك؟ لا سعاد ماكو شيء. شلون ماكو شيء؟ ضمين علي مو اني اعرفك. سعاد
ما ابي اشي بس ضايجه وتعبانه كلش. خاف على مو طارق. لا صدقيني مو هذا الموضوع. يعني خطيه الولد هو همينه مشاكله هوايه، يعني وحالته الفقيره تعرفين بعد، ومنها مشكله ابوه. واقول الصدق سمعت يقولون عنده اخ مخبل، صدق؟ اقول ايش سعاد؟ اشوفش مهتمه بهذا الموضوع وخصوصا موضوع طارق. يا عيني غير هو زميلنا، وبعدين من حقنا نعرف اخباره. اقول ليش هو ما قال لك ابوه شو وقت راح يطلع؟ اعتقد هسه هو راح عليه، ولازم اكو حل لهذا الموضوع. علاوي لك يا ولد علي صوتك مين راح يسمع؟ ايه انت شهمك، شوف ذاك اليوم سووني تشرب. هذا شلون شغل؟ مال هسه اطب بنص الجراج واصيح بعلو صوتي علاوي علاوي علاوي. علقك لكن سمعوا عقبك. دي يلا صيح انت. علاوي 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 علاوي. هاي لوين تروح؟ علاوي علاوي علاوي. هاي ايش بيك بحلقك عظم؟ شو بدك تشاور بنفسك مشاور؟ علاوي علاوي ما كلهم درمه صوتي مطبق. تعال اصعد. علاوي علاوي علاوي. علاوي علاوي. انت ايش قد سويت لقاءات صحفيه ويا ناس؟ ما فد يوم سويت لقاء صحفي ويا ابوك عن التيتي، عن سايق التاكسي؟ شنو جنابك؟ تستنكف؟ بابا شنو هذا الحكي؟ ترى أنا أتشرف بيك. أقول يعني أخاف أنت تشوفني تيتي بالليل وسايق تاكسي بالنهار وتباوع لي بعين الصغيرة. بابا أرجوك معقولة هذا الحكي؟ أصلا إحنا نفتخر بيك، كل اللي تعلمناه من عندك، الأمانة، التحمل، الصبر. اليوم جدتي أمك زهرة تدري حليانة؟ كل ما تكبر تحلى. بابا ما قلت لي شلونك بالكلية؟ أنا زين، بس بابا أريد أقول ابني هذا أخوك حمود، دير بالك عليه ترى بعده باهش. صار بابا، بس أريد أقول. شو تريد تقول يا ابني؟ بابا شو وقت ترجع للبيت؟ ها؟ ما أدري. علاوي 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 علاوي، حتى الملزوق مشيه. علاوي علاوي علاوي. هاي وين تروح يابا؟ عمي علاوي. متى اسمع شويه عليت صوتك. عمي علاوي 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 علاوي. خليه يصعد بعود علاوي. اي هسه سمعت ابني، اذا اردت تقبض هيك صيح علاوي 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 علاوي. طلعت عمي علاوي علاوي علاوي. ها ولد ليش تأخرت؟ كيف انا زايد ورحت بعيد؟ لا والله حمود انا ما رحت بعيد. شو بقول لك؟ اذا بعد تكذب علي ما اجر لك البايسكل. قابل هو شنو؟ قابل الشبح هو بايسكل مكسر روح. شو بقول لك انت بعد تدش يمي. هسه السر علي. جيب الألف. كان الألف. شو بقول لك؟ مو تروح بعيد. لا حمودي هي فرة واحدة وارجع. يلا روح. شو بقول لك؟ أنا باكر أزيد الأجرة مال البايسكل، أسوي ب1000 وربع، لأن بايسكلي دا يتعب. لا حمودي يوميتنا 1000، هالمرة تطلب 1000 وربع. قول لأبوك خلي زيد يوميتك يسوي ب1000 وربع. لا حمود هو 1000 بالقوة يعطينا بهالمرة 1000 وربع. لك حمود حمود حمود. ها ما تقول انت اجرت البايسكل؟ ايش بيه؟ دعمت السيارة تكسر خطية. وبايسكل ما صار بيه شيء. وانت خايف على البايسكل ولا تكسرت ايدك؟ بايسكل
علاوي نفر واحد علاوي نفر بالتالي على هذا الصوت مالك ما راح نقبض اليوم. شو تريدهم يقتلونا؟ يطبق طوب. لك نصيح. يطبق طوب. تعالوا وينكم؟ انتم فهموني شنو فيلمكم؟ انتم بدكم تشتغلون لو عندكم غير سالفه. يا سالفه عمي هسه نقبض ونطلع. شو نقبض هالسياره اذا انت موقفها بعيد عن الجراج؟ والنوب هذا السكن مالتك صوته مطبق ما ينسمع. ما تقولوا لي انتم الناس تلعبون بها لعب. على كيفك عمي، هسه انا ماخذ من عندك كروه، هسه ما يعجبك هاي سياره، روح بغير سياره. على كيفك. وش ماله؟ انت ابو الراهي؟ اوقف لي اوقف. عمي يا ما عندك صحيح. ما عندك صحيح. يا بين حودين. ما عندك صحيح. علاوي. وين عندك صحيح؟ وين؟ عمر الضالي اليوم صحيح. وينه؟ طالعين وين ختل؟ يا هو يمه. حمود الشفيه كسر ايد ابني. وشلون كسر ايد ابنك؟ قاعد بالشارع ويأجر بايسكله على الزعاطير، وابني ضربته السياره وكسرت ايديه. يمه الحمد لله على سلامة ابنك. لك اطلع حمود، اليوم الا سلمك الشرطه. يمه فدوى اخذي لك يا شرطه، مو كافي الزلمه بالشرطه، دور ابنه وياه. لا عشان حجيه نجوز من حقنا الا اسويها قاعده عشاير. لا ما جوز من حقك، انا هسه كظه الك واطيح لك حظه. لو مو هو مأجر بايسكل اله ما كان كسرت ايديه. وصي ابنك يمه حتى بعد ما يصعد على البايسكل. وهايج ماله تفزعي له. لا مو افزع له، بس وداعتك هسه اكظه واطيح لك حظه. زين صارت هيك انا لك حمود، مالك فك بشارع بدربونه الا طايح حظك، اصبر لي. عزل عزاك حمود يوم ويا مدخلني بسالفه. ليلة ثانية مرت بلياك يا وحد، وقمنا نحسب ليالي. وينك يا جاس؟ وينك يا بعد بيتي؟ ايش وقت تردد بيتك وليداتك؟ البيت خالي بلياك وما بيدفو. انت مو تقول ابويا اصلا ما عنده شهاده عاليه، بس تدري طارق انا اعتبره احسن مصلح اجتماعي. هلو. اهلا سعاد. هلو سعاد. ما قلت لي طارق ابوك طلع من السجن؟ لا سعاد، ابويا موقوف مو مسجون، بعدين القاضي صدر مذكره باطلاق سراحه. لا ليش متى يطلع؟ يطلع ان شاء الله يطلع. وصال راح تفوتين المحاضرة، راح تبقين تسولفين ويا طارق. ضجت منها مو؟ هذه فد وحده مزعجه وحشريه. حميد انا الباسكل سويتك يا سوبر، الغرب وياي باسكل حميد بعد. اشكرك عمو، بس لا تطيب الجهه والكربي منا ومنا، لا تكربين حميد. التوبه عمو بعد. يلا روح الله وياك. اقول لك عيد، خاف خالد وايج من عندنا لان البارحه ما اشتغلنا زين. ترى شوف انا اهم شيء كرامتي. كرامتك؟ على اساس انت شلونك؟ كرامه. اقول لك
روح جيب السويج خلينا نطلع نشتغل. السويج جوا راس خالي، وخالي نايم، امي قالت خالكم نايم ولا تقعدوا مريض. لا حرامات، كان اشتغلنا شلون شغل وجبنا شلون فلوس. اسكت يا معود، اللي سمعك يصدق. انت ما بيك خير، شو اسوي لك اني؟ انا اللي ما بي خير، انا ايش عندي؟ رجال سكن، تقول لي صيع علاوه صيع علاوه، باب الشرجي صيع باب الشرجي، ولم الحبشكلات. ليش يدكم ما يجاوب؟ مع وايد طارق، يعني جوز صاير شي؟ ولكم ليه سادين اذاناتكم وما تسمعوني؟ اقلكم ودوني، هسه اذا ما تودوني لابوكم اقدر روحي. إيه يا أمي هسه دنيا ليل، حتى بعد ما يفوتونا للمركز. ليل ما أعرف، هسه منكون ما تودوني ألبس عباتي وهيما وحيدي وأروحن. يوم اسمعيني، باكر من الصبح أول ما يطر الفجر أوديك. خايبين النار قاعد تاكل بقلبي، والمسعد يقول لي طر الفجر، ولك كم ليلة تعدت وكم فجر طر وانا قاعدة انطر، وهسه انا قاعدة اعد الليالي اللي يمرن علي والفجر اللي يطر ورد اللي ورا. شوفوا واقلكم ان ما وديتوني هسه لابوكم اقتل روحي. عمه ذكر الله وصلى على محمد. اعتوقع اسكتي يمه، خايبة سكتي، ولك هسه يوسلمتك ما يبات يمك ليلة وحدة، شو تسوين تلعبين فلك؟ خايبين ما اقدر اشوفن البيت والسلمى مو بي، هسه تودوني لابوكم لا اهيمن وحدي. يا امي مو نقول لك ليل، انت ما تعرفين شنو ليل؟ حتى هسه اذا رحنا للمركز هم يشكون بينا. اقلهم بيه يقولوا لي انتي ولكم ودوني، خايبين ودوني خلى طف نار قلبي. هم ما يرد، هاي أول مرة يسويها طارق وما يجاوبنا على التليفون. جوز نام؟ لا، هو من ينام يغلق موبايله. سترك ربي بس لا صاير شي. ولكم ودوني اروح عند سلمتي. يوم الله يخلي هذا راسك ابوسه بس شوي هدي وانا اوديك. سمعيني زين سمعيني. شو سمعك طوارق؟ ولك مليت من السمع مالتكم. يمه هي ظلت الصبح 4 ساعات، بات الليله هنا وباكر نوديك. حمد يمه روح نام، نام بحض وريتك، ولك انا بعد ما بي، خايبين مليت، ولكم ما اقدر بعد، كل واحد محتار بروح وما حد يفكر بي، ولكم يجي الليل واقوم احكي ويا روحي وعيني على الدرب واقول هسه سلمتي يجي، خايبين وعيني على الباب وثار الهواء حرك الباب، ولكم يمه ما قاعد تحسون بي ولا بالنار الشابه بضلوعي، هدوني اقول لكم خايبين وحق ذاك اللي هزيت شباكه، ان ما هديتوني يوم ما خديتوني وتودوني لابوكم ترى اهيمن وبعد ما تشوفون وجهي، اقول لكم هدوني. يما هدي يوم. تفضل. شلون الوضع؟ سيدي كل زين. وابو حمد شلونه؟ يتحدث ويا الموقوفين ذاك الحكي الحلو. بس مع هذا فكوا عينكم زين. سيدي انت ليش معذب نفسك؟ روح للبيت ارتاح واحنا موجودين هنا، يعني مو كل يوم بايت انت هنا. عبد الصمد هنا اروح لي، بالبيت ما اقدر ارتاح، ابقى بقلق. سيدي والله ماكو شيء. ادري ماكو شيء، بس بقاء ابو حمد هنا مخالفه قانونيه لانه مطلق صراحه. مرخصتك سيدي. نعم سيدي. اخي ممنوع اكو مواجهه بالليل وزيارات. ابو اسماعيل الوالده كلش مريضه والوالد عندكم بالتوقيف 5 دقائق بس تشوفه حتى تطمئن عليه وترتاح. اخي دا احكي هندي، دا اقول لك ممنوع،
تريدنا تعاقب وانا رجال صاحب عائله؟ الله يستر على عائلتك، بس امي حلقها صاير مر، بس خلي تشوفها حتى تستقر حالتها. بالله هاي شلون طلابه يا ابو حمد؟ شلش حالنا شلش، حتى السيد الرائد عايف بيتهم قبل المركز. روحوا تعالوا باكر الصبح. شني؟ نجي الصبح؟ يعني انت يما من كل عقلك بيني وبين زلمت حايط وما فوتن واشوفن. شوف ان ما خليتني وروح ذاك الهزيت شباكه بيوم من الايام. اذا ما تخليني افوتن اقتل روحي هنا قدامك وابليك. الله اكبر، هاي شنو مسؤوله جديده؟ يا اللي تحكي وياه لو ينتحر لو يحرق روحه، هيك الروح صارت رخيصه؟ يا معود ابو اسماعيل نسويها لله. عم وقفوا هنا، خلينا نشوف هاي السالفه شلون راح تنحل. ابقوا يمكم. ان شاء الله. ربي يوم لا تقلقين، هسه ان شاء الله ياخذ موافقه من الضابط ويخلينا نشوف. خايبين ما رضى والما رضى افوتن يعني افوتن. 8 يوم 8. تفضل. صارت سيدي ام حمد وولدها يشوفون ابو حمد. معقوله؟ اي نعم سيدي. ام حمد وولدها هنا؟ اي نعم سيدي. ايش جابهم بهالليل؟ سيدي كتله روحها تقول لازم اشوف ابو حمد. هاي شلون حيره هاي؟ بابا فتشوهم زين وجيبوهم يمي. تأمر سيدي. شعتهم بهالليل؟ لو سيارة غبية موجودة كان كنا نروح ويا امي. يعني وين نروح؟ هسه يجون ونسمع الاخبار. اقول لك عاتك اخذ بايسكلي واروح وراهم مركز الشرطة؟ والله خوش، وتخليني وحدي بالبيت؟ وكنت شلون ترضاها؟ ناداني ماخذيني بعين الصغيرة، كل ما يطلعون يخلوني مثل النسوان. والله هاي قسمتك. اهو من طاح حظ يجي قسمه. خلي نخلص بس من هاي الشدة. انت ما شفت عمتي صار بيها؟ دي خابري رجل حمد، خلينا نعرف ايش صار. لا عيني لا ما خابره، حمد يضوج واحد يخابره بدون معنى. يجون ونعرف شكو ماكو. يعني ايش قد ردنا حاولنا نقنعها ما قدرنا. قلت لها بس يطلع الفجر نوديك، عاندت وظلت تصيح ورادت تجي وحدها بهالليل. الله يساعدها. وانا مثل ما تشوفون حتى للبيت ما دا اروح، مقابل المركز وقاعد. احنا الحقيقه اسفين سياده الضابط، يعني ازعجناك وتعبناك ويانا. انا مقدر ظروفكم، صدقوني بهيجي ساعه ممنوع احد يدخل المركز. يعني بلكي شويه ترتاح، مثل ما تعرف سياده الضابط هي مريضه وقامت ترجف، فالحقيقه يعني احنا خفنا عليها وجبناها ويانا. يا بدي خلوها شويه تشوف ابو حمد بلكي ترتاح وخذوها. نشكرك سياده الرائد. زهره اكو واحد يجي هيجي وقت. تخبلت يا جاسم، شو اسوي؟ تسودنت، حمت، ما ادري ايش صار بي، حسيت كأني بعد ما اشوف امك. هل قد تحبيني؟ ايه يا جاسم، بس الله اللي يدري ايش كثر احبك. احب انك بقد الهو، بقد الوادم العايشه بيه بكل طوايفها. يوميه امد ايدي على فراشك والقاه بارد. حقك يا زهرة، انت متعلمة على الدفو، ما تقدرين تنامين بلياي. انا اتنفس من انفاسك يا بعد بيتي، واحس بنفسك هو عليل يداوي جروحي. عشنا عمر نفس على نفس. زهرة، عيون زهرة، انت راضية عني؟ يمه شبيك زهرة؟ خمطت قلبي. ليش؟ جنك توصيني. كنا على هالدرب، بس الدرب طويل وهنياله من يعمل الزين. كلك زين يا ابو قلبك كبير وحكايتي الحلوة. ما يوصل لقلبك يا زهرة. زهرة؟ اوه يا جاسم، جني ما سامعة اسمي قبل. اسمش حلاته من يطلع من حلقك يا بعد زهرة وطوايفها. قربي خدك من الشياش. شو اسوي بيه؟ اشمه. يا شجاك يا جاسم؟ شنهي ما شبعت من خدي؟ صار لك عمر وانت الشمشم بيه. خدك مثل الماي، يقدر واحد ما يشرب ماي؟ خدك
نبع صافي إراري ما ينشبع منه. اكيد هسه الوالده شبعت من الوالد، تقدرون تاخذوها وتروحون. بلكي هاي جايه فتحت باب بقلبه لابو حمد ويرجع لبيته. احنا الحقيقه كلش اسفين سياده الضابط، يعني ازعجناك ويانا وتعبناك. لا بالعكس. من رخصتك سياده الرائد. يلا طارق. عندكم سياره؟ لا والله. اعتقد هسه راح يبدي منع التجوال، فادزكم سياره الشرطه احسن. الف شكر سياده الضابط، ممنونين. الساعة من عاتكة يمكن نامت. خلص يا عاتكة. ها ايش بيك حمود؟ كنتي نايمة؟ ومنين يجيني النوم؟ أقول لك ايش أخروا؟ أني هم ضل بالي صار منع تجوالي وهم ما بينوا. دي خبري حمد؟ ما يقبل يا عيني، وصاني قال لي أبد لا تتصلين علي. شنو يابا؟ التليفون راح ينغزه؟ يضوج. لعد الموبايل ليه سووه؟ غير هيك يوم؟ روح نام ومن يجون أني أقعدك. وهذه مين يجيله؟ إذا أبويا ماكو وأمي مات ماكو، فوق القهر إخواني مات ماكو، هسه خاف يصير عليهم شي وابقاني يتيم الأبوين والأخوين. تفضل. سيدي. نعم. ولد ابو حمد يريد يشوفوك. خليه يشوف. تفضل سيدي. تفضل. مرحبا. السلام عليكم. السلام. خير شو؟ يعني الحقيقه يعني ما اعرف شو اقول لك سياده الضابط. واحنا شوي سببنا لك ازعاج. بدو احكوا ايش بيكم؟ هي الحقيقه الوالده معاندة وما تقبل تروح. ايش قد حاولنا وياها ما قبلت، ظلت تصيح. هاي شو ورطه؟ يلا نروح نشوفها. طيب. سترك يا ربي، سترك يا ربي. يدري وين صاروا، وحتى حظر التجوال بدا. يا رب سترك. هسه أنا شلون راح أقدر أنام؟ خالة فدوى أغديلك، قلت لك ما أطلع من هنا، هسه يود قطعونا وصلة هاي ظلتي. ما يصير مرة تبات بالمركز، يابا تجينا حكاية. حكايتي ايش حضرة الضابط؟ قابل هي بنية حديثة وتجيكم حكاية؟ اعتبروها مثل أمكم وبرد قلبها وخليها تبات هنا والفجر على طلعة. ووين تنام؟ يمي. هذا شلون حكي؟ شلون اخلي مرة تبات بموقف مليان رياجيل؟ هنا يمه ورا هذا الباب المشيش يمه. بالقاع؟ أمد ايدي من جوا الشياش واسويها مخدة وتنام على ايدي. اختك متعلمة تنام على ايدي. لا حول ولا قوة الا بالله. عبيد. نعم سيدي. جيب فراش الحجية وافرش لها هنا. صار سيدي. وانتم تفضلوا وياي هنا بالغرفة.
واخلاق. يا رب سترك، بس لا صار شيء. يا أدري حتى الفجر طلع. يا رب استر يا رب. والله بعد ما بيه حيل.